السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي جبناكم السيارات اللي وضعتوها في التعليق. خاوتي اللي خصته اي سيارة اكتب لنا في التعليق نجيبوها له بحول الله. خاوتي لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل شيء جديد بحول الله. نبدأ مع السيارة الأولى على بركة الله. برلينغو 2015، الطاقة مازوط، المحرك 1.6، 90 chevaux، ماشية 167 في carte grise صافية، صبيغة double zéro. خاوتي السيارة فيها petite frottement في ال capot، عطاولو 240 مليون، موجودة في المدية. خاوتي دعمونا ب les j'aime، ربي يحفظكم ان شاء الله. والله غير نتعبوا باش نجيب لكم فيديو ونقلب لكم على السيارات. احنا ندعموكم بالسيارات وخاوتي وانتم دعمونا ب les j'aime، ربي يحفظكم. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. برلينغو 2013، المحرك 1.6، 102 chevaux، ماشية 240 في carte grise صافية. خاوتي السيارة عطاولو 216 مليون، موجودة في سطيف. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. برلينغو 2016، الطاقة مازوط، المحرك 1.6، 92 chevaux، ماشية 134 ألف، carte grise صافية. خاوتي السيارة فيها deux pare-chocs ولا ال arrière. السعر مولاها راه يقول 285 مليون، قابل للتفاوض. خاوتي السيارة موجودة في الجزائر الخريصية. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. لاغونا l'année 96، الطاقة غاز، المحرك 1.8، 95 chevaux، carte grise صافية. خاوتي السيارة فيها شوية صبيغة على نقاوة، الموتور 10/10، suspension 8/10، الصالون 10/10. خاوتي السيارة فيها JBL 2020، عطاولو 80 مليون، موجودة في البيض. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. لاغونا deux l'année 2003، طاقة بنزين، محرك 1.8، 118 chevaux، ماشية 308,000، carte grise صافية. خاوتي السيارة عطاولو 60 مليون، موجودة في البويرة. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. Clio 4 2013، الطاقة بنزين، محرك 1.2، 75 chevaux، ماشية 163,000، carte grise صافية. خاوتي السيارة فيها frein صغيرة في ال porte arrière gauche. عطاولو 175 مليون. خاوتي السيارة موجودة في سطيف. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Accent 2006، الطاقة غاز، المحرك 1.5، 91 chevaux، ماشية 487,000، carte grise صافية. خاوتي السيارة عطاولو 80 مليون، موجودة في ميلا. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Kangoo 2021، الطاقة مازوط، المحرك 1.5، 90 chevaux، ماشية 8500، الوثائق رخصة مجاهد. السعر مولاه راه يقول 380 مليون قابل للتفاوض. خاوتي السيارة موجودة في تمنراست عين صالح. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. Compass 2014، المحرك 1.2، 75 chevaux، ماشية 231,000، carte grise صافية. خاوتي السيارة فيها ال pare-chocs ودولال توالا. عطاولو 135 مليون، موجودة في النعامة مشرية. قراو البطاقة التقنية ملي خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه.